السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إليكم طريقة الإجابة على أسئلة الامتحان الجهوي لمادة اللغة الفرنسية الخاص بفئة الأحرار. هذا الامتحان تحط سنة 2017 بالجهة الشرقية، وكان في رواية لو بير غوريو. مبدئيا هادو هما المعلومات المهمة اللي كتضمن لكم نقطة إلى نقطتين في الامتحان. يعني ضروري خصنا نكونوا عارفين اسم الكاتب، سنة الوفاة والولادة والمكان ديالهم. هنا بغيت نشير باللي الكاتب ديال رواية كونديد ولوبتيميسم يعني فولتير تزاد ومات في باريس. في الفيديو السابق نسيت ما درتهاش هاد المعلومة، تزاد ومات في باريس. ايضا خاصنا نعرفوا القرن فاش تكتبت الروايه والنوعيه ديالها، اضافه للاسم ديال جوج ديال الروايات لنفس المؤلف. ثاني حاجه خاصنا نعرفوها هي الشخصيات. لو بير غوريو أب كرس حياته لابنتيه اللتان لم ينل منهما سوى الجحود. أوجين دو غاستينياك شاب في 22 من عمره، يسعى للاندماج في المجتمع الباريسي البرجوازي. أناستازي دو غيستو الابنة الكبرى للأب غوريو، متزوجة من الكونت دو غيستو، ولديها حبيب يدعى ماكسيم دو تخاي. ديلفين دو نيوسينغن الابنة الصغرى للأب غوريو، متزوجة من مصرفي بخيل، تعتبر نفسها زوجة تعيسة، تصبح فيما بعد حبيبة يوجين دو غاستينياك. فيكتورين تايفير فتاة رقيقة طردها والدها ليجعل شقيقها الوريث الوحيد، تعيش مع مدام كوتور. يقتل فوتخان شقيقها في آخر القصة، فتعود لها حقوقها وتترك فندق مدام فوكير للعودة للعيش في بيت والدها. فوتخان رجل أربعيني ملقب بخادع الموت، هارب من السجن ومتنكر في شخصية فوتخان. يتم إلقاء القبض عليه بتآمر الآنسة ميشونو والسيد بواغي مع الشرطة مقابل مبلغ مالي. السيدة فوكير مالكة الفندق الذي تدور فيه أحداث الرواية، يعمل لديها 2 من الخدم، كريستوف وسيلفي. تعيش حياة بائسة بسبب قلة وفقر سكان فندقها. لا فيكونتيس دو بوسيون ابنة عم يوجين دو غاستينياك، تساعده على اقتحام عالم البرجوازية، شخصية مهمة في باريس. تحب الماركيز داجو دا بينتو الذي يخطط للزواج من غيرها. الآنسة ميشونو فتاة عانس نحيلة، نظراتها لئيمة، تتسبب في سجن فوتخان، تربطها علاقة صداقة قوية مع السيد بواغي. السيد بواغي هو صديق ميشونو المقرب، يقرر مغادرة الفندق رفقتها بعدما أجمع سكان الفندق على طردها نتيجة لوشايتها التي أدت إلى سجن فوتخان. بيانشون هو طالب طب صديق يوجين دو غاستينياك، يعتني بالأب غوريو خلال ساعاته الأخيرة، ويساهم بمبلغ مادي ليتم دفن الأب غوريو بعد موته. ثالث حاجة خصنا نعرفوها هي ملخص القصة، اللي هي عبارة عن رواية تدور أحداثها حول الطبقة البرجوازية الباريسية والطبقة الفقيرة، من خلال قصة الأب غوريو الذي يتفانى في حب ابنتيه ولا يحصد منهما إلا الجحود والنكران، مما يجعل الشاب يوجين دو غاستينياك الآمل والساعي إلى الالتحاق بالطبقة البرجوازية يحاول التكيف مع سلوكيات هذا المجتمع المنحرف لتحقيق حلمه. ايضا درت لكم في اخر الفيديو بعض الصور، الناس اللي ما متذكرينش بزاف القصه او عندهم مشكل يطلعوا عليها، ربما تساعدهم انهم يتذكروا الشخصيات او يتذكروا احداث الروايه. رابع حاجة خاصنا نعرفوها هي هاد العبارات والكلمات اللي خاصين بالناس المنقطعين فترة عن الدراسة باش يفهموا المطلوب منهم في الأسئلة، يعني اللي مشى لهم هاد المعاني ديال هاد العبارات اللي كتطرح من خلالها الأسئلة. دابا نمشيو للامتحان. هذا هو النص ديال الامتحان اللي غنستخرجوا منه الإجابات. السؤال الأول وعليه نقطة: انقل واملأ الجدول الآتي. مطلوب منا عنوان الرواية، اسم الكاتب، نوعية الرواية، والقرن فاش تكتبت الرواية. كل خانة تملأها صحيح عليها ربع نقطة.
فرضا حنا ما عارفينش انه هاد الرواية اتخذت من انه هاد المقطع اتخذ من رواية لو بير غوريو. بمجرد اننا نمشيو للنص غتبان لينا اسم غوريو في اول سطر، غنعرفوا ان الرواية هي لو بير غوريو وغنجاوبوا على هذا الاساس. العنوان هو لو بير غوريو، اسم الكاتب هو اونوري دو بالزاك، النوعيه ديال الروايه هي رومون رياليست. ما يعني مشالنا هاد رياليست من الدماغ ديالنا، نسيناها نكتبوا غير رومون. القرن فاش تكتبت هاد الروايه هو القرن ال19. نمشيو للسؤال الثاني وهو سؤال عليه نقطه. هو المفروض فيه 4 ديال الاجزاء وكل جزء عليه ربع نقطه. المفروض اي واحد عارف الروايه غادي يكون عنده هذا السؤال بسيط جدا. الناس اللي عارفين الروايه، اللي ما عارفينش غيستنتجوا الجواب من خلال النص. هو السؤال كيقول اجب بصح او خطا. الاب غوريو كان مزارعا. الاب غوريو ما كانش مزارع، كان تاجر، كان رجل اعمال، يعني خطا، ما كانش مزارع. ب الاب غوريو لديه ابنتان وولدان، يعني 2 ذكور و2 إناث. طبعا خطأ، هو عنده غير 2 بنات. وايضا في النص غيبان لكم سي في سي في سي دو في، يعني ما كاينش حس ذكور، بمعنى الجواب خطأ. لو بير غوريو انهى حياته في البؤس، في الفقر. طبعا هو مات فقير جدا، ما لقاوش حتى باش يدفنوه، يعني اللي دفنوه غير يوجين دو غاستينياك وبيانشون اللي هو كان الصديق او طالب الطب اللي كان صديق ديال يوجين. السؤال الاخير، بنات الاب غوريو الاثنتان حضروا للدفن ديالو لا ما حضروش؟ هذا هو الجحود والنكران، حتى في الدفن ديالو ما حضروش. يعني غادي يكون الجواب عباره على باش تكتبوا الجواب غتكتبوا رقم السؤال 2 مي ريبونس، اولا تكتبوا غير 2 ضروري تكتبوا يعني الجمله الحرف هاد الجمله اللي تحطات في فو خطا، بي فو، سي فري، دي فو. الا جاوبتوا على هاد الاسئله غتكونوا حصلتوا على النقطه كامله. هنا 2 جمل مستحيل ما غاديش، يعني اي واحد ما عارف والو في الفرنسيه مستحيل ما يجاوبش عليهم، اللي هي بي و سي. الاب غوري واش كانوا عنده 2 ديال البنات و2 ديال الاولاد؟ هاد المعلومه خاطئه. والاب غوريو انهى حياته في البؤس. هاد الجمل يعني موضوعين بواحد الطريقه بسيطه. لو بير غوريو افي 2 في اي 2 غارسون، مفرداتها بسيطه. لو بير غوريو a fini sa vie dans la misère، ايضا مفرداتها بسيطه. يعني هاد السؤال الا ما جبتو فيه ضروري تجيبوا نص نقطه. السؤال الثالث وعليه نقطه ايضا. comment s'appellent les filles du père Goriot et leur mari، يعني كسميت البنات ديال لو بير غوريو وازواجهم. باش نجاوبوا على هذا السؤال غنمشيو للنص. باش نجاوبوا على السؤال غنمشيو للنص، غتبان لينا واحد الجمله quand ces filles furent en âge d'être mariées، يعني ملي وصلوا البنات ديالو لسن الزواج. elles purent choisir leur mari suivant leur goût، يعني كل وحده اختارت الزوج ديالها على حسب الذوق ديالها. غنتبان لينا جمله اخرى باش نوصلوا للاسماء ديال، يعني هنا بدات القصه تهضر على الزواج. courtisé pour sa beauté par le comte de Restaud، يعني تودد لها بسبب جمالها. لو كونت دو ريستو تودد لمن الاناستازي. الاناستازي افي دي بونشون ارستقراطيك، يعني لو كونت دو ريستو هو زوج اناستازي. واصلا اللي عارف القصه والشخصيات اناستازي دو ريستو غادي تبان بلي هي الزوج ديالها هو لو كونت دو ريستو. نكملوا غتبان لينا دلفين ايمي لارجون، دلفين كتبغي المال. اي ليبوزا نيسينغان، يعني تزوجات بنيسينغان هو الزوج ديالها. يعني دابا عندنا 4 ديال الاسماء اللي هما اناستازي سون ماري اي لو كونت دو ريستو، دلفين سون ماري اي نيسينغان. كل اسم جبتوه صحيح عليه ربع نقطه. وهذه راه اللي يعرف الشخصيات غتبان ليه بلا ما يمشي للروايه يكون عارف شكون هو الزوج ديال اناستازي وشكون هو الزوج ديال دلفين واسماء بنات لو بير غوريو. السؤال الرابع. Le souci du père Goriot était de satisfaire les désirs de ses filles. Relevez dans le texte 2 exemples qui le montrent.
يعني هم الأب هو تلبية رغبات بناته، هذا هو الهدف ديالو. جبد من النص جوج أمثلة اللي تدل على هذا الشيء. هو لا فهمتو غير ديزير بالنسبة للناس اللي عندهم الفرنسي ضعيفة، إلا فهمتو غير بير غوريو ديزير وسيفي غتفهموا أن الأب غوريو رغبات بناته. شنو كيدير الأب غوريو لرغبات بناته؟ كيحققهم. إلا فهمتو غير ديزير غتقدروا تجاوبوا السؤال وتستنتجوا شنو كيقول السؤال، زعما لما فهمتوش لو سوسي وما فهمتوش ساتيسفي. هادشي بالنسبة للناس اللي عندهم الفرنسي ضعيفة. باش نجاوبوا على هذا السؤال غنمشيو للنص. غتبان لينا هاد الجمله elle est une demoiselle de compagnie، بمعنى كان عندهم وصيفه، وفر لهم وصيفه. ايضا elle allait à cheval، يعني كان عندهم حصان، كانوا يمشيو في الحصان. كان عندهم فواتور، كانوا يمشيو في سياره. هادو كاع علامات كتدل او امثله كتثبت الكلام اللي هو الأب غوريو كان يلبي جميع رغبات بناته. نكتبوا الإجابة على الشكل التالي. رقم السؤال 4. Exemple 1 elle est une demoiselle de compagnie. Exemple 2 elle allait à cheval، أو أي جملة تختاريتهم نتوما. السؤال الخامس le père Goriot gâtait ses filles. Que demandait-il en retour؟ الأب غوريو كان يدلل بناته، شنو كان يطلب بالمقابل؟ طبعا الناس اللي ما فهموش هاد غاتي سيفي ما فهموهاش، غيركزوا في الجزء الثاني من السؤال اللي هو دوموندي تي لون روتور. ملي غنمشيو للنص غتبان لينا واحد الجمله il ne demandait qu'une caresse، يعني حتى انا ما فهمتوش هذاك ما تفقدوش الامل، فوتوا السؤال، سيروا جاوبوا السؤال الاخر الا فهمتوه، ولكن ملي يبقى لكم داك الوقت في الاخير رجعوا حاولوا مع السؤال اللي ما فهمتوش. هاد il ne demandait qu'une caresse يعني لم يكن يطلب سوى حضن. هذا هو الجواب. نكتبوا رقم السؤال 5 le père Goriot demandait en retour une caresse، ولا بمنتهى البساطة رقم 5 une caresse. السؤال السادس quels étaient les penchants des filles de Goriot dans la vie؟ يعني شنو هما، باش كانوا مولوعات بنات الأب غوريو في الحياة. إلا ما فهمناش هاد كلمة لي بونشون، مجرد أننا نمشيو للنص غنلقاوها أناستازي افي دي بونشون أريستوكراتيك، يعني عرفنا أناستازي، احنا ربحنا نقطة. أناستازي كانت مولعة بالأرستقراطية. أيضا دلفين إيمي لارجون، حتى لما جبناش هاد دلفين إيمي لارجون على الأقل غنكونوا ربحنا نص نقطة. الأجوبة هي كالتالي Anastasie avait des penchants aristocratiques. Delphine avait des penchants pour l'argent. أو لا Delphine aimait l'argent. صافي. السؤال السابع recopier compléter le tableau suivant، يعني نقلو وعمر جدول. طلبوا منا جوج ديال فيغور دو ستيل، خاصنا نستخرجوا une comparaison une hyperbole، وايضا كتبوا شنو اللي بغى يوصلوا لنا الكاتب من خلال هذا التشبيه او من خلال هذه المبالغه. اول وحده اللي هي لو كومباريزون سهله، غنقلبوا على اداه تشبيه. غتبان لنا هذه الجمله elle vivait comme aurait vécu les maîtresses d'un vieux seigneur riche. هذه كوم صافي، احنا لقينا اول جمله. ايضا ليبيربول اللي هو المبالغه il aimait jusqu'au mal، هاد الجملة راها سهلة باينة مبالغة، يعني يبغاهم لواحد الدرجة جنونية. نمشيو نعمرو الجدول ديالنا. رقم السؤال 7 نرسمو الجدول. les figures de style comparaison elle vivait comme aurait vécu les maîtresses d'un vieux seigneur riche. لي recherché اللي بغا يوصلونا الكاتب هو تسليط الضوء على المستوى الراقي اللي كانوا عايشين فيه الفتيات. mettre en valeur le niveau luxueux des filles de Goriot. هاد mettre en valeur تقدروا تستخدموها بزاف، اللي هي تسليط الضوء، تقدروا تستخدموها في لي recherché، يعني في بعض لي recherché كتنفع، يعني حاولوا تحفظوها، تقدر تساعدكم في الامتحانات يعني باش تكتبوا لي recherché. L'hyperbole il aimait jusqu'au mal qu'elle lui faisait.
mettre en valeur l'amour fou voué par Goriot à ses filles. يعني الحب الجنوني ديال الاب غوريو لبناته. تقدروا تكتبوا كاع ما عرفتوش تكتبوا هادشي، تقدروا تكتبوا mettre en valeur le grand amour de Goriot pour ses filles. السؤال الثامن: Pourquoi le père Goriot se retire-t-il dans la pension Vauquer؟ يعني علاش استقر الأب غوريو في النزول ديال مدام فوكير. باش نلقاو الجواب غنمشيو للنص، غادي نلقاو في آخر نص هاد الجملة طويلة نوعا ما: Il se jeta dans ses pensions par suite du désespoir qu'il avait saisi en voyant ses deux filles obligées par leur mari de refuser non seulement de le prendre chez elle, mais encore de l'y recevoir ostensiblement. بمعنى هو استقر في الفندق ديال مدام فوكير حيت بناتو رفضوه، داروا يعني سمعوا الكلام ديال الازواج ديالهم ورفضوا لقاءه، ورفضوا ايضا انه يسكن معهم. يعني الجواب غادي يكون كالتالي: رقم السؤال 8 parce que ses filles ont refusé de le prendre chez elle. أي جواب يعني كيوصل هذه الرسالة هو مقبول. السؤال التاسع: Le père Goriot s'est entièrement sacrifié pour ses deux filles. En contrepartie, celles-ci n'ont rien fait pour lui. Celles-ci n'ont rien fait pour lui هذه مفهومة، يعني هما ما داروا ليه حتى شي حاجة. en contrepartie أيضا مفهومة، يعني بالمقابل contrepartie. le père Goriot مفهومة، pour ces deux filles مفهومة. غتبقى لنا غير entièrement sacrifié. نقدروا يعني الا كنت غتجيب صفر في هذا السؤال ما عرفتش تجاوب، فكر بهذه الطريقة: حيد entièrement، حيد sacrifié، كتب le père Goriot يعني الاب غوريو. هادشي كتبوا في الوسخ يعني باش تفهم. الاب غوريو لاجل بناته بالمقابل ما داروا له والو. غادي تستنتج ان الاب غوريو تهلا في بناته بالمقابل ما داروا له والو. الجزئيه الثانيه dites en une ou deux phrases، يعني هذه باينه ce que vous en pensez، يعني رايك فاش كتفكر اشنو كتقول في هذا الموقف. ce comportement هي السلوك، حتى الا ما فهمناهاش ما تاثرش، المهم انت تعطي رايك في هذا الشيء في جمله او جملتين. هذا بالنسبه للناس اللي ضعف في الفرنسي، يعني يحاولوا يفكروا بهذه الطريقه باش ما يضيعوش النقطه. بالنسبه للاجابه فغتكون بالنسبه للناس اللي عندهم مع اللغه الفرنسيه غيكون عندهم واحد الابداع في الاجابه. الناس اللي عندهم اللغه الفرنسيه بسيطه غيكتبوا مثلا واحد الجمله بسيطه تعبر على رايهم: Je crois que le père Goriot est une victime d'un grand amour de ses filles. أعتقد أن الأب غوريو هو ضحية لحبه الكبير لبناته. أي جملة تعبروا بها على رأيكم مهم يكون عندها علاقة بالموضوع غتكون صحيحة، كل واحد يعبر كما بغى. السؤال العاشر أيضا عليه نقطة: Les filles de Goriot avaient honte du métier de leur père. Dites en une ou deux phrases ce que vous en pensez. بمعنى بنات الأب غوريو كانوا يخجلون من مهنة والدهم. إلا ما فهمتش honte اللي هي الخجل يعني يخجلون، avaient honte غتفهم les filles de Goriot du métier de leur père. du métier هي المهنة، كلشي كيفهمها. de leur père أبيهم. بنات الأب غوريو مهنة أبيهم يعني كانوا يستعرون. غادي تستنتج الإجابة، تستنتج المعنى ديال السؤال. هذه في حال ما إلا ما فهمتش السؤال وغتخليها يعني ما تاخدش النقطة. أعطي رأيك في جملة أو جملتين. بالنسبة للجواب ديال السؤال العاشر غنكتبوا رقم السؤال طبعا وغنكتبوا رأينا بأي تعبير أي جملة. يعني ديك الساعة كل واحد اشنو غيقول ليه الدماغ ديالو أو لا اشنو غيلقى كجملة يعبر بها على الإجابة ديال هذا السؤال. مثلا de mon point de vue elles n'ont aucune raison d'avoir honte car le travail de leur père est un travail honnête. بمعنى من وجهة نظري ليس هناك سبب للشعور بالخجل لأن مهنة والدهم هي مهنة شريفة. هذا هو الجزء الأول من الامتحان. إن شاء الله نديرو جزء تاني يكون فيه الإكسبريسيون إكريت. نخليكم مع هاد الصور اللي يمكن تساعدكم باش تذكروا أحداث القصة. بالنسبة للصورة الأولى فيها الأب غوريو وبناته، العلاقة اللي كتجمع بيناتهم هو كيعطي حب وكياخد طمع.
الصورة الثانية فيها مدام فوكير ومدام دو لومبرمينيل، هادو كانوا سيدات معجبات بالأب غوريو طمعا في ماله لأنه غني. أيضا الصورة الثالثة فيها يوجين دو غاستينياك، الهدف ديالو كان هو يوصل للطبقة البرجوازية من خلال النساء، بداية أناستازي. من موراها نقل الإعجاب ديالو لبنت عمو ملي رفضاتو أناستازي واكتشف أن لديها أصلا حبيب ومتزوجة. من بعد حاول أنه يتقرب من يسمع النصيحة ديال فوتخان ويتقرب من فيكتورين. أخيرا صافي استقر مع ديلفين اللي هي الابنة الصغرى لأب غوريو. الصورة الثانية فيها العلاقات اللي كانت في القصة، العلاقات العاطفية للنساء البرجوازيات في القصة. ديلفين كان عندها زوج وحبيب، أيضا أناستازي، أيضا لا فيكونتيس دو بوسيون، وكتب لكم الأسامي ديالهم. الصورة الثالثة فيها فوتخان كان يحب الجريمة والمال. فيكتورين تايفير كان عندها إعجاب لفوتخان ويوجين، كانت توزع الإعجاب ديالها ما بين القوة ديال فوتخان وبين الوسامة ديال يوجين. أيضا علاقة صداقة قوية وإعجاب كان بين ميشونو ومسيو بواغي. الصورة الأخيرة فيها نهاية الأبرز الشخصيات ديال القصة. لو بير غوريو نهايته كانت الموت، يوجين دو غاستينياك نهايته كانت السعي للبرجوازية، فوتخان النهاية ديالو كانت السجن من بعد ما بلغت عليه أو تآمرت عليه ميشونو بواغي مع المحققين. فيكتورين النهاية تاعها رجع لها الميراث ديال الوالد ديالها ورجعت استقرت معاه. مدام فوكير السكان ديال الفندق أغلبهم هجروا الفندق، فبقى عندها الفندق يعني مهجور تقريبا، يعني وصلت لواحد الحالة أنه الفندق ديالها صافي مشاو أغلب السكان ديالو هجروه. ميشونو النهاية ديالها أنها أخذت المكافأة ملي بلغت على فوتخا، مشات هي وبواغي للفندق آخر. إلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.